وقتاش حسيت روحك تظلمت، كنت تنجم تكون في المنتخب وما مشيتش؟ في Coupe d'Afrique. الاخرى. 2017، 2017، لا قبل الاخر، لا لا، surtout معناها 2017، خاطر 2017 وقتها مع كريس برجاك هكا ولا؟ اي. وقتها كي عيطنا المرة الأولى، وقتها نحاني أنا ومرياح وأسامة الحدادي، عيط لي يحكي معايا، قال لي راني معمل عليك باش تلعب، معناها مش معمل عليك في المجموعة، ها معمل عليك باش تلعب. بعد كي هبط معناها 23 ملاعبي اللي هبطها ال liste، 23 ملاعب. يعني شنو صار، عندك فكرة؟ الله اعلم. لا لا، انا ما نحبش ندخل في الحكاية هذه، معناها لا ندخل، لا نتكلم، نهز التليفون نتكلم وعلاش صار. اي تعرف ما تحبش. والله العظيم تو لا نعرف وما نحبش نعرف. صحيح صارت. تتصور choix technique منه هو ولا؟ مش choix technique. مش choix technique. مش معناها، لا، خاطر المدرب وصل حكى معايا، قال لي راك باش تلعبوا مع عليك باش تلعبوا هكا، باش نلعبوا هكا، باش. شنو نجم يكون؟ والله العظيم الله اعلم، انا ما باش نشك في حتى واحد، والله العظيم لا نعرف. فاهم. وراني ولا ما نقصد في حتى، لا، ملاعبيه impossible. من الادارة مثلا الجامعه؟ والله لا نعرف، من الادارة لا. خلينا نبدا شويه. مستحيل، مستحيل تخمم فيه انت، انا déjà نخمم فيه معناها قبلك انت.